مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير. كما رانا توجو مع لي ميم فيديو تاع التحضيرات للعيد. رانا في الايام المباركه هذه، رانا نحضروا للعيد، رانا فرحانين بالعيد. كما راكي تشوفي حضرت بعض الحلويات اللي نويتها لك البارح، البني والمتشالك تاع البارح اللي درناهم. زادت بنتي دارت هاد بون ماشي اون غروند كونتيتي تاع عرايش، كما راكي تشوفي دارتهم في البلون، جاوها هايلين شابين، دارت لهم ديكور تاع سامبل، حاجه شابه. زاد دارت هاد الحبيبه الطابع، هي دارتهم، حبت هي ديرو، خليتها دارتهم فوالا. وراني دايره الحميصه تاعي اللي شينا البارح، فوالا الحميصه اللي دايرتها تغلي، من بعد نوريك كيفاش نحتفظوا بها في الكونجيلاتور. راني درتها تغلى باش هكا تكوني واجده نهار العيد، تجبديها طايبه لا ديرنيير مينوت ديريها. دوكي تكمل تغلي نوريك كيفاش نخبوها في الكونجيلاتور. بعد ما كملت كملنا الحلويات، كملنا القضيان. الخضرتان اني قضيتها تحبيهم، بعد اني قاضيه البصل، القرعه، اني قضيت اللفت، حشيش، المعدنوس، النعناع اللي نسحقوهم في العيد، ومن بعد نقطع الحشيش تاني نخبيه، النعناعيتو نوريهم لك كيفاش نخبيهم. تاني راني مع التحضيرات، راني حنقي اللوجيان اللي ندير فيها الكبش، راني حنسيقها كامل باش نوريها لكم بعد كيفاش باش نستقبل فيها الكبش. عندي تاني التحضير، قلنا نوري كيفاش ندير حميصه، والتحضيرات النهائيه لاستقبال العيد ان شاء الله. نتلاقاو من بعد. الحميصه بعد ما تغلات الحميصه ديالي، وعدتكم قلت قبل اني حنديرها في لي ساك دو كونجيلاسيون. الوغ نحضرها فوالا كيما هاد لي ساك شريتهم، ماشي دوك عندي شحال ملي شريتهم، استعملتهم ديجا. هادو يجوك رولو هاهو، من بعد تحليه بخاتيك بزاف. ودوك نقسم الحميصه تاعي على حساب واش نسحق، نقسمها اون 3 ولا اون 4 ساشي نخبيهم. كي نجي نطيب بوزلوف تاعي نجبد الساشي تاعي، كي نجي نطيب الطعام نجبد ان ساك، ندير شتي طحان نجبد ان ساك، هكا حتى نكمل كاع لي ساك نقسمها كامل كيما راكي تشوفيهم لي ساك دو كونجيلاسيون. نزيد نواسي واحد اخر، قسميها باش تجيك سهله، باش كل ما تجي طيبي تجبدي ان سو ساك. من جهه واحده اخرى غير راني حنكمل هذه، عندي الليانات ديالي بون في الذبيحه تسحقي ليانات، ها هم افيك لي غاسيل. انا تاع الكبش توجور مخبيتهم، جبتهم راهم مغبرين، راني حنغسلهم، ما نخليهمش حتى نهار العيد ونغسلهم فوالا، ما نخليهمش حتى العيد ونغسلهم. حاجه واحده اخرى، بون بعد ما قلنا نغسلوا ليانا ديالنا، الفريجيدير تاعنا راني نقيته كامل، سييت نفرغ فيه كاع الحاجات اللي ما نسحقهمش باش يقعد فارغ، باش غير نكملوا اللحم نقطعوه، غير نقطعوا اللحم نديروه يكون واجد الفريجيدير تاعنا، ما نقعدوش نفرغوه ونحطوه في جهه اخرى ونرمو دوزانا. فوالا واش عندي كاع حطيته في لي تيغوار وفرغت لي زيتاجير. الكونجيلاتور لا ميم شوز، نقيته وفرغت لي دو، ها حطيت كلش هنا في التيغوار الاولاني، وهاد لي دو تيغوار راني فرغتهم خليتهم سبيسيالمون للحم باش نكونجلي فيه، باش ما نقعدش نهار العيد نفرغ ونرميه في دوزاني. الوغ يفو ميو تفرغي دوزانك اليوم قبل ما يلحق العيد، تبداي ترمي في الدوزان وتنقصي، يفو ميو تغسليه وتفرغيه وتوجديه ان شاء الله للعيد. فوالا ومازال تحضيرات اخرى راني حنوريها لك بعد ما نكملها. بون كما قلنا ما نسيناش الخضرات تاعنا، الخضرات تاعنا ضروريه في العيد، ماشي معناتها كي كاين اللحم نستغناو على الخضره، توجور الخضره نسحقوها. كما راكي تشوفي عندنا الثوم، اهم حاجه راني حضرت الثوم، بلاكي تنسايه الثوم تاعك، تسحقيه للدوارات، تسحقيه للبوزلوف، تسحقيه للمخ اللي نستهلكوه نهار العيد بالذات. يلزم لك الثوم. طوماطيش تاني كيما راكي تشوفي راني شاريه طوماطيش، لان حنديرها في لي ساك دو كونجيلاسيون نخبيها، بون ماشي في الكونجيلاتور بصح نحتفظ بها باش تقعد لي اكبر مده ممكنه. نبدا نمسح فيهم، نمسح كاع خضرتي بالحبه كيما راكي تشوفي، نمسحها برك باسكو الا غسلتيها ما تشدلكش مده، لازم توجور تخليها كيما شريتيها ما تغسليهاش. مسحيها برك نحيلها كاش غبره كاش تراب، ولا كي تجي تستعمليها تغسليها. كيما الفلفل تان نديرو، عندي اللفت تان شريتها باش ندير بها، ممكن ندير شويه بكبوكه، جبت اللفت ونديرها كذلك للطعام، راني شريت كميه باش ندير بها الطعام، ولا ممكن ندير شويه بكبوكه، نقص شويه من الدواره ونديرها بكبوكه. كذلك ما تنسايش البيض اللي نسحقوه تان المخ، راني محضراته كذلك. ودوك نحط كاع هاد الخضره في لو باك تاع كونجي تاع الفريجيدير، ونعاود نرجع ليك نحضروا مع كيف الحشيش اللي نحطوه في لي ساك هو كذلك. فوالا هاي الخضره كما قلنا هنا درناها كاع في لي ساك كما راكي تشوفي، هكا تصيبيها واجده، ميم البصل ميم البطاطي درتها كامل في لي ساك. دوك ندير هاد الباك نرجعو الفريجيدير. وعندي كما قلنا ها هو النعناع تاعي والحشيش. بون حنا ماناش رايحين نقطعوه كامل، نسيو برك نفرزوه باش يجينا ساهل. ها هو نحلو خيطو، ها هو
كما تشوفيه ها هو جاي صافي. هذا الحشيش ما راهوش موسخ، مازالو جديد. نحولو غير شويه هذا التحتاني نور ها هو. ومن بعد قسميه غير على اون دو، حطيه في لابواط ها هو. ما تغسليه ما والو، حطيه في لابواط كيما راكي تشوفي. حطي له اون فاي تاع اون سيرفييت، زيدي له وحده من الفوق يشد لك مده طويله. ها هي ما تغسليه ما والو، حطيه في الباط ها هي وغلقي عليها. زيدوا من جهه اخرى عندي ربطه تاع النعناع كيف نحلوها. فوالا النعناع تاعنا انا قطعناه اون دو، نقيناه قطعناه اون دو. نديرو له تان هو اون سيرفييت، ما تغسليهش باش يشد لك مده طويله. ها هو هكا ولينا حضرنا كلش كيما راكي تشوفي. الخضره محضره، الحشاوش محضرين، ودوك ندوزو لحاجه واحده اخرى. بون كيما راكي تشوفوا هاني غسلت هامي كليباس اللي قلنا غسلناهم سحقوهم. وجدت الطابونه تاعي، قطعه تاع الغاز عمرناها. هذه الحبه اللي نقطعوا فوقها. اللوجيا هاني نقيتها باش نحط فيها الكبش. ماشينا لافي اللي نحيتها، هاني نحيتها كيما راكي تشوفي. هذه بلاصه لا ماشينا لافي، هذه اللوجيا. مي ابخي العيد نعاود نرجعها لبلاصتها. نحيتها جوست باش نحط فيها الكبش باسكو ما عندي عندي اون بتيت كور هذه، بصح ما حبيتش ندير فيها باسكو يخسر لي كاع لي بلونط. سي بوغ سا ما حبيتش ندير فيها الكبش كيما راكي تشوفي. ما حبيتش ندير فيها الكبش باسكو خفت ياكل لي هاد لي بلونط كاع راني غارستهم. الوغ ديسي هنا، ومن بعد ابخي العيد ان شاء الله نعاود نرجع لها ماشي لبلاصتها. وكيما راكي تشوفي اني كملت التحضير تاع غسلت كلش. القناه تاع الغاز معمره، تو سكي فو بور الكبش. مازال لي برك، مازال لي حاجه ومن بعد نزيدو نتلاقاو عليها. لا تشفينا الحوايج تاع العيد كيما راكي تشوفي. راني حنحدد حوايج العيد دوكا نوجدهم قبل الوقفه باش باسكو نهار الوقفه نكونوا صايمين ما نقدروش نكونوا شويه عيانين. الوغ راني حنحددهم نعلقهم حوايج ولادي ومن بعد نوريهم لك معلقين. هاني بعد ما كملت التحداد ها هم. هذه العبايه اللي يروح يصليها بها راجلي، هذا الجبادور تاع وليدي تاني يروح يصلي به، وهادو زوج رباب تاع الدار، هادو سي تاع الدار. درتهم وحده ليا وحده لبنتي باش نلبسوهم ابخي الذبيحه. بون ابخي الذبيحه الناس كي يكملوا ذبيحات بون دوشي تنحي كامل عليك هذاك تاع الشواط هذاك تنحيهم، تلبسي بيان سور مسقم، تلبسي اون روب، تسقمي روحك وتكملي شغلك تاع العشيه. يبقى لك العشيه العصبان، يبقى لك حاجه خفيفه تقدري تلبسي وتقعدي لابسه بيان، لبسه تاع عيد، وتستقبلوا. ممكن يجوك ضيافك العشيه تستقبليهم. الوغ كيفيت هادو كاع يتوجدوا قبل العيد، ماشي نهار صباح العيد تبداي توجدي، تبداي تقلبي على الحوايج تاوعك، تبداي الوغ يفومي تنظمي روحك من دوكا تحضريهم عندك الوقت. كيما غدوه ان شاء الله وقفه عرفه امبوسيبل نقدروا نكونوا صايمين عيانين تعبانين نحضروا فطورنا، الوغ ما نقدروش نحضروا هادو. يفومي نكملوا كامل التحضير تاعنا اليوم بيسكو عندنا وقت اليوم الجمعه، عندنا الوقت نحضروا فيه. كما قلنا غدوه ان شاء الله عندنا وقفه عرفه ماذا بينا نستغلوها للدعاء للصلاه. كما على بالنا باللي الله سبحانه وتعالى ينزل للارض كل يوم في الثلث الاخير من الليل من اجل الدعاء لعباده، يطلب من عباده وحده شي يطلب منه. الوغ نحنا نستغلوا يوم عرفه على بالنا باللي الله ينزل عند عباده ما بين في الوقفه. الوغ ما بدا بكم ما بين العصر والمغرب تستغلوا هذه الفرصه للدعاء والصلاه وتطلبوا من ربي اي حاجه راكم حابينها، او مع الوقت راكم حتشوفوها في طول السنه، راكم حتشوفوا باللي هاد اللي طلبت هاد الطلبات اللي طلبتوهم من الله راهم تحققوا لكم ومع الوقت تشوفوهم. الوغ يفو ميو نستغلوا هذه الفرصه للدعاء للصلاه، يفو ميو نستغلوها. الوغ كملي كاع شغلك اليوم وغدوه ان شاء الله خليها للعباده في وقت الوقفه، خليها للعباده ان شاء الله، وان شاء الله ندوزو عيد مليح ويجي علينا بالخير والصحه والهنا ونتلاقاو يوم العيد ان شاء الله.